السلام عليكم. هنا في هذا la vidéo غادي نتكلم كيفاش نكوبلي واحد الموتور مثلا. انت ماشي اي موتور نجيو نكوبلي كيما بغيت انا، ديما نجي الحاج ندير étoile ولا الحاج ندير triangle بلا ما نشوف ال plaque اول حاجة خاصني نطلع على plaque signalétique هي الاولى اللي هي هذه. مثلا كتشوفوا معنا هنا عندنا 220، 380، 240، 415، 260، 400. مثلا حنا اكثرية في ال réseau اللي عندنا في المغرب كتكون 220، 380، الا وصلت كتوصل كاع 400. مثلا الا كان عندي ال réseau اللي عندي انا مثلا في الدار، مثلا عندي 220، خاص غندير ليه couplage triangle، يعني chaque bobine غتاخد 220، couplage triangle، يعني كل بوبين خاصها 220. وعندنا هنا في 380 غنكوبليه étoile، يعني هذا couplage étoile اللي بحال هذا. هذه هي couplage étoile. ولا بغيت اسيدي نكوبلي triangle، خاصني نعطيه 220 فولت ونزيد معاه un condensateur. يعني تكلمنا في واحد الفيديو على هاد كيفاش نحول من 200، من 380 ل 220. هذا مكان، وفي حلقة قادمة إن شاء الله في درس جديد.